السلام عليكم، شلونكم؟ بعد ما نزلت الحلقة السابقة عن سبب سقوط الموصل، وهواي منكم طلب مني أسوي حلقة ثانية عن سبب جريمة سبايكر، فظليت أبحث وأدور عن المصادر والفيديوهات القديمة وعن الناجين من هاي الجريمة، والحمد لله اتكلل البحث مالتي عن هاي الحلقة اللي ما أعتقد أكو مثلها بهالمعلومات والتوضيح. صح الحلقة طويلة بعض الشيء، لكن راح تشوف تفاصيل التفاصيل بهاي القضية وحقائق لربما أول مرة تسمع عنها، فما أريد أطول بعد عليكم أكثر. أنا أقول خلي نروح ندخل بأجواء القصة، بس قبل لا ندخل بالقصة يا ريت تنزل وتضغط لايك على هذا الفيديو وتشترك بالقناة إذا ما مشترك، والأهم من هذا إنه تفعل جرس التنبيهات بعد ما تشترك بالقناة. وهسه تعالوا وياي على مود نعرف شنو صار بقصتنا. تبدي أحداث القصة بسنة 2011 بعد نجاح مظاهرات مصر واللي سميت فيما بعد بثورة 25 يناير، واللي أدت إلى سقوط نظام حسني مبارك هناك، وقبلها كان نجاح الثورة الشعبية في تونس واللي سموهن فيما بعد بثورات الربيع العربي. صارت هناك دعوات عبر التطبيقات الإلكترونية للعراقيين العاطلين عن العمل، بالإضافة إلى المثقفين والأيتام والأرامل للمشاركة بمظاهرات مليونية بالعراق، وسموا هاي المظاهرات بثورة الغضب العراقي، يطالبون بها بعدة حقوق مشروعة لهم، منها أولا القضاء على الفساد وإلغاء الاتفاقية الأمريكية وتحسين مستوى الخدمات وتعديل الدستور اللي تأسس للمحاصصة الطائفية، وأخيرا تحسين خدمات الكهرباء والمياه وأشياء ثانية. وهاي المطالب اللي قلت لكم عليها ترى هي من حق أي مواطن عايش بأي دولة ثانية، لكن على العموم هاي المظاهرات ما كانت بديك القوة، يعني بين قوسين مو مثل مظاهرات تشرين أو المظاهرات البقية اللي راح أحكي لكم عنها بهاي الحلقة. فكانت نتيجة هاي المظاهرات إنه رئيس الوزراء قرر عدم الترشح بالانتخابات القادمة، بالإضافة إلى أن هناك هواي من المسؤولين قدموا استقالاتهم بعد ضغط المتظاهرين عليهم، وأيضا الدولة خفضت أسعار الكهرباء، وبهاي الحالة انتهت هاي الاحتجاجات. واللي أريد أوصله إليك من هذا اللي حكيته إليك هسه أنه المظاهرات اللي صارت بسنة 2011 كانت مظاهرات عراقية 100%، لا تحت مسمى شيعي ولا سني، يعني بدون أي طائفية، عراقيين وطلعوا يطالبون بحقوقهم المسلوبة. لكن بعد سنة وتحديدا في نهاية سنة 2012 صارت مظاهرات كلش كبيرة بالمناطق ذات الأغلبية السنية. الناصر ترعد بالبيده وبكيس ام الفراشه، الناصر ترعد بالبيده احنا عباد الفاروق، احنا كل خاين من سجنة الله، كل خاين من سجنة الله، بشار ونجاد الذله، اذناب الفرس المحتل، اذناب الفرس المحتل، حزب الشيطان وتصعيده، حزب الشيطان وتصعيده، هذا البرنا وازعل والبسها، البرنا وازعل والبسها. بمحافظات شمال وغرب العراق مثل الرمادي وصلاح الدين والموصل وكركوك، وتبعتها مناطق متفرقة من بغداد مثل الأعظمية والدورة وكذلك في ديالى. ولما طلعوا مظاهرات ما كانت مطالبهم توفير الخدمات مثل المحافظات الجنوبية اللي طلعوا مظاهرات بسنة 2011، كانت مطالبهم هي إطلاق سراح المعتقلين والمعتقلات من أهل السنة بالسجون العراقية، وإيقاف نهج الحكومة اللي وصفوه بالطائفي، وأيضا إلغاء المادة 4 إرهاب من الدستور العراقي، وكذلك إنشاء إقليم سني خاص بهم. ولاحقا تحولت هاي المطالب إلى إسقاط النظام الحاكم ذات الأغلبية الشيعية وإيقاف ما وصفوه بالتدخل الصفوي الإيراني في العراق. والشعارات اللي ارتفعت بهاي المظاهرات كانت أغلبها شعارات طائفية. للأسف قبل 12 سنة من اليوم كان الفكر الطائفي موجود بين الناس، وما دام الفكر والنفس الطائفي موجود ولو 1%، فما يحتاج سوى حركة واحدة على مود يشعل نيران الفتنة. وفعلا بدت هاي المظاهرات ذات الأغلبية السنية تاخذ مجرى ثاني بعد ما دخلوا لها مجاميع من حزب البعث وتنظيم القاعدة. تنظيم اسم القاعدة، نقطع الراس ونقيم الحدود، سبيلنا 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 الجهاد. عاش جيش الحر، عاش جيش الحر.
وتغيرت الشعارات بهاي المظاهرات من شعارات طائفية إلى شعارات تهديد وتوعد الشيعة بالذبح. فكانت الحكومة وبعض المراقبين لهاي الأحداث تحذر الناس من أنه هناك نوايا خبيثة قاعدة تصير بهاي المظاهرات ومحاولة استغلالهم من قبل حزب البعث وتنظيم القاعدة. وإذا ركزتوا بالأحداث راح تشوفون فعلا صار استغلال بهذا الموضوع، لأن مو من صالح أي مواطن موجود بالعراق سواء سني أو شيعي أو حتى من أي طائفة أخرى يوافق على إلغاء المادة 4 إرهاب. وإذا تركز زين وتباوع بالأحداث راح تشوف أنه هذا القرار يخدم بس التنظيمات الإرهابية. وعلى هذا الأساس طلعت مظاهرات مدن الجنوب اللي هي البصرة وكربلاء وبابل، وكان عددهم تقريبا 7000 شخص، كلهم معترضين على بعض المطالب اللي يطالبون بها أهل السنة. وبوقتها كانت هواي برامج وقنوات تلفزيونية تدعم هاي المظاهرات ذات الأغلبية السنية، وعلى رأسهم برنامج اسمه ليثة كان يقدمه أحمد البشير، وكان هو من أول الداعمين لهاي المظاهرات، وقال إنه هاي المظاهرات هي مظاهرات أهل العراق وما مدعومة من الخارج، واللي صارت فيما بعد وكر لتنظيم القاعدة، واستغل تنظيم القاعدة أهل السنة أبشع استغلال. وإذا أنت متابع الحلقة السابقة اللي نشرتها قبل هاي الحلقة اللي هي سبب سقوط الموصل، راح تتذكر كل الزين لما حكيت لك عن هاي المظاهرات وشلون تحولت وكر وتجمع لتنظيم القاعدة. وإذا بعدك ما شايفها كمل هاي الحلقة وروح شوفها، راح توضح الصورة قدامك أكثر. راح أخليها لك بنهاية هذا الفيديو وبالتعليق المثبت. المهم، ومن طرف ثاني الناس المسالمين وبعض من شيوخ العشائر الأصيلة راحوا للقوات العراقية وطلبوا منهم أن يقتحمون خيم المتظاهرين، وقالوا لهم أنه كل الناس اللي طلعوا مظاهرات سلمية انسحبوا من هاي الخيم، وأن الباقين فقط هم الناس المسلحين من تنظيم القاعدة. بالمرتين الأخيرة يجونا شيوخ عشائر من الأنبار، يجونا شخصيات من الأنبار حتى نساء، انه يطلبون يا اخوان انتم نفذوا الواجب، يعني لان الخيم تحولت الى ارهاب يعني. وبعد ما صارت هاي المظاهرات والخيم هي وكر لتنظيم القاعده، امر رئيس الوزراء بوقتها نور المالكي بفض هاي الاعتصامات، وقال انه خيم هاي المظاهرات هي وكر لتجمع تنظيم القاعده، وفعلا بدت القوات الامنيه بفض هاي المظاهرات. وبعد هاي الخطوه اللي سوتها الحكومه العراقيه غيروا مطالبهم القديمه ورفعوا شعارات جديده، وقالوا انه هسه صارت مطالبنا هو اسقاط النظام، ورفعوا لافتات احتجاجاتهم قادمون يا بغداد. وفجأة بدأ تصعيد الحرب بصورة سريعة جدا. خطر الكبير علينا ونحن في هذه الأزمة التي تمر بها المنطقة والعراق أن ندع الأمور بيد المتطرفين والجهلة. للجيش والقوات المسلحة بعدم الاستجابة لأوامره تزجكم في أتون الحرب والموت على غير ملة الإسلام. إذا اشتعلت نار الفتنة ليتهيأ الذين أشعلوها بأن أصابعهم ستشتعل بها. هنا بالجهاد احنا انطينا 48 ساعة على الجيش والسلطة الاتحادية، انتهت المهلة وانتهت. ما تريدون؟ سبق وان قلنا لكم قضية جب تفهمونها. بالليل كل العشاير مسلحة وتحضر نفسها، أي قوة الطب المفروض تنظر ما يطلع منهم ولا واحد. جيش تدخل للمدينة، مجرد مدينة راح تنضرب بإذن الله. تدخل السيطرات حتى تعرف نفسها دخلت معركة حرب دار حرب. وبدت الأحداث تاخذ غير مجرى، وانتهت بسيطرة تنظيم القاعدة على ثلثي العراق، وهذا كله بسبب مساعدة وتأييد بعض الناس المتواطئين مع هاي العصابة. وانتبه هنا، أنا قاعد أقول البعض مو الكل. شوفوا، هاي الناس المتواطئة هم فئة قليلة من شيوخ العشائر الموجودة بالغربية، وخاصة شيوخ تكريب. ومنه وهيج ما راح أقول العشائر المتواطئة، لأن مصطلح العشيرة يعني بيها ناس هواي، فما أريد أظلم ولو 1% من الناس الأصيلة اللي ما باعت وطنها، لذلك راح أكتفي بمصطلح الناس المتواطئة. المهم، هاي الناس اللي ساعدت وسهلت بدخول هاي العصابات للعراق حست اكو توافق واهداف مشتركة ما بينهم وبين هاي التنظيمات، وتربطهم علاقة سياسية ودينية وحقد ضد الشيعة، وابناء هاي الناس كانوا جنود اوفياء لهاي العصابة، وكذلك دعموهم بالمال والسلاح وكل شيء يحتاجوه. حتى اكو بعض من هاي الناس زوجوا بناتهم الافراد هاي العصابة.
خلي أقولكم فد شغلة، هذا اللي حكيته لكم هسه هو كله مقدمات الأسباب حدوث مجزرة سبايكر، لأن بهذا الوقت اللي قاعد أحكي لكم بيه محافظة تكريت اللي صارت بيه جريمة سبايكر بعدها ما ساقطة، لكن كانت بيها هواي من هذول الناس المتواطئة مع هاي العصابات، وكانوا بس ينتظرون أفراد العصابة يحتلون المدينة أو يدخلون المدينة على مود يتحركون. وراها بدت هاي المجاميع بالتدرج تدخل إلى محافظة تكريت، وبعد فترة من دخولهم سووا هجوم كلش قوي على مقر عمليات صلاح الدين، وبسبب هذا الهجوم اللي سووه ومساعدة هذول الناس المتواطئين وياهم انسحب مقر عمليات صلاح الدين من موقعه إلى قاعدة سبايكر. وبنفس اليوم اللي انسحبوا به من قاعدتهم إلى سبايكر اجاهم قرار ثاني أو أمر ثاني إنه ينسحبون من قاعدة سبايكر، وانطوهم إجازة لمدة 15 يوم. اكو منطقة آمنة معسكر سبايكر، تصعدون بالسيارات بدون صوت وبدون ما تعلقون لايتات بالسيارات العسكرية والمدنية مالتنا الخاصة. صدق الساعة حوالي ب 11 بالليل صعدنا بسياراتنا هم واحنا وضباطنا وغراضنا كلها نقلنا لقاعة سبايكر. من وصلنا هناك قاعة سبايكر احنا عدد كلش هواي، وهم لقينا هناك جنود موجودين. يوم 11/6 يوم الاربعاء كانت جانا الامر مالنا عقيد ركني وقال باكر الصبح راح تنزل معدكم وجبه مجازين. ثاني يوم الصبح على اساس يعني بالليل من التقى انا عقيد ركني وقال راح تجيكم رتل عسكري ياخذكم لبغداد، تنزلون مجازين 15 يوم تلتحقون للتاجي ورا ما تكمل اجازتكم، لو تجي طيارات تاخذكم لو تجي رتل عسكري راح ياخذكم طلعون بيه. كانت الخطة انه تجيهم طائرات القاعدة سبايكر وتنقلهم وتطلعهم خارج تكريت، او يجي رتل عسكري كامل من الجيش العراقي على مود ينقلهم للخارج، لكن تفاجأوا طلاب قاعدة سبايكر وبقتها انه لا اكو طيارات تنقلهم ولا اكو رتل من الجيش العراقي، وبسبب هذا الشيء تغيرت الخطة بالكامل، وطلبوا منهم يذبون كل اسلحتهم وعتاتهم وزيهم العسكري، وبعدها يطلعون من القاعدة ويرحون لبيوتهم. وفعلا ذول الطلاب المساكين نفذوا الأوامر وطلعوا من القاعدة، وبعد ما وصلوا لحد باب خروج القاعدة وقفوهم جنود من الفرقة الذهبية وطلبوا منهم يوقفون ويرجعون وما يروحون باتجاه تكريت، وحذروهم وقالوا لهم انه اذا رحتوا باتجاه تكريت راح تذبحون كلكم، لكن الجنود رفضوا يرجعون للقاعدة وكملوا طريقهم. طبعا هنا الذهبية منعونا من الطلعة، منعونا من الخروج. حاول هو ويانا بكل الطرق وبكل السبل أن ما يخلونا نطلع، حتى رموا علينا، رموا جوانب فوقانا هيك بالحصو، يعني ما هاي الطيارة هاي شوفوها، قالوا لنا إذا تطلعون لأن ذولا يذبحونكم. فتعرف المندسين اللي هم يد ايش قالوا والله فعاليات، والله كذب، ما يقتلوننا، هذول جايين هنا يعني يسوون هيك شيء في سبيل بس يخوفونا، خلينا نطلع ما لكم علاقه. انا شفتهم ففعلا شفتناهم. فاكو موقف ابد ما اتذكره لاحد احد القاده او الجنود الفرقه الذهبيه، قال لنا شوفوا يعني عذرا لها، قال هم داكم والله راح يقتلونكم. وبعد ما وصلوا للطريق العام اللي يبعد مسافة كلش كبيرة عن القاعدة، اتجمعوا عليهم هذول الناس المتواطئين مع تنظيم القاعدة وأسروهم وجمعوهم كلهم من مكان واحد. وحاول البعض من طلاب سبايكر الهروب من ذول الناس، بعضهم قدر يهرب وينجب عجوبة، والبعض الآخر انقتل بنفس اللحظة بعد إطلاق النار عليه. مال تكريت يضربون بينا صواريخ مال قاذفة RPG. نعم. والله يضربون بينا صواريخ، يعني جماعتي قاموا يموتون، وهاي عرف جماعة قام مو الصواب والله العظيم بسنة إذن سمعته، قاموا يقول حبيبين تعال شيلوني ما أريد أموت. أصدقائكم أي دول الجنود ويانا مو الصواب، يقول لي حبيبي تعال شيلني ما أريد أموت. زين والله. وأنت ما تقدر تساعد هذا صاحبك؟ إن هم قريبين علينا قاعد يدمون بينا، يعني مسافة 100 متر. وبعد ما أسروهم وجمعوهم كلهم من مكان واحد، أخذوا كل ممتلكاتهم اللي كانوا شايليها، مثل هواتفهم ورواتبهم اللي صار لهم أيام من يستلموها، وبعدها قسموهم إلى أكثر من مجموعة على مود يسهل السيطرة عليهم، لأن كان عددهم كلش كبير فما قدروا يقتلوه بنفس اللحظة. وبعدها نقلوهم كمجاميع إلى القصور الرئاسية، وظلوا محجوزين لساعات بالقصور الرئاسية وما حد يعرف مصيره وين. وبوقتها تجمعوا أفراد هاي العصابات مع الناس المتواطئين وياهم حتى يقررون
مصير هذول الطلاب المحجوزين بالقصور يمهم. وهنا اختلفت الآراء فيما بينهم. البعض منهم قال احنا ناخذ هذول الشباب ونساوم الحكومة عليهم، يعني مقابل كل سجين يطلعونه من السجون العراقية من ربعنا ننطيهم شاب من طلاب سبايكر اللي موجودين عندنا. أما المجموعة الثانية فشافوا أنه ياخذون فدية أو مبلغ من المال مقابل رجوع دول الشباب، وشافوا أنه قتلهم فما بي أي فائدة لهم. أما المجموعة الثالثة اللي هي صاحبة القرار الأهم عندهم وصاحبة العدد الأكبر قالوا أن ذول الشباب هم ثأرا للرئيس الراحل صدام حسين وثأر أهلنا اللي عدمتهم الحكومة الشيعية، فما راح نعوفهم إلا نقتلهم كلهم، وشرط نقتلهم بقصور صدام حسين. أشهد الله أنا موقف هذا طبعا ما يروح عن بالي، وإحنا جاي نمشي من بقينا قليلين يعني بصف الشارع اكو جماهير كانت تتباوع تتفرج من الاهالي وتصور. اكو ولد شفته من عندنا من الجنود مشى يركض نزل ويا هذول الجماهير، فمن نزل الناس مدنيين نساء واطفال وكبار وشباب قالوا لهم هذا كذب مو من عندنا، هذا من عندهم خذوه. هو وقف هيك يتفرج وياهم كأنه ماشي، قال لهم كذب هذا مو من عندنا، كان بإمكانهم يسكتون ولا يقولون ويبقوا عادي، فقالوا لهم هذا كذب مو من عندنا تعالوا خذوه، فاجوا واخذوه. المهم وبعد ما اخذوا القرار بقتلهم كلهم قسموهم الى اكثر من مجموعه، وبداوا يحققون وياهم ويسالوهم منو بيكم شيعي ومنو بيكم سني، واللي يقول منهم انا شيعي ياخذونه ويقتلونه مباشره، اما اللي يقول انا سني فياخذونه ويظلون يختبرون به. اذا نجح بالاختبار وطلع فعلا سني ياخذونه على مود يعلن التوبه هناك وبعدها يطلقون سراح، اما اذا طلع شيعي او حتى يشكون مجرد شك بي وهو سني ياخذونه ويذبحونه لان قال انا سني. المهم وبعد ما تم قتلهم كلهم بطريقة وحشية اخذوهم ودفنوهم كلهم بمقابر جماعية. اعتقد هسه عرفتوا السبب وصار واضح يمكم، وعرفتوا ليش اصلا صارت مجزرة سبايكر. واللي بعده ما مقتنع او ما يعرف الحقيقة او مجرد شاك، انا نصحه يشوف هذا الفيديو. ليش ما تقول شيخ اذا اشتري حياته اذا اول نمشي من هنا ان شاء الله اذا ما يلقى نمشي من هنا. إن السبب الرئيسي لمجزرة سبايكر هو طائفي بحت بسبب بعض الناس اللي كان عندهم حقد ضد الشيعة. أما السبب الثاني هو تكفير هاي العصابات للشيعة وإقناع أهل السنة أنه ذبح الشيعة هو حلال. أما السبب الثالث هو بعض السياسيين من أهل السنة وأهل الشيعة، وعند الله تجتمع الخصوم. وأنا أكتب وأرتب بهاي القصة واجهت بعض المشاكل لأن هذا الموضوع حساس لدرجة كلش كبيرة. كل كلمة بهاي القصة لازم تكون واقعية وأوزنها بشكل صحيح على مود ما أجرح بعض الناس اللي ما لهم علاقة بالموضوع لأن حرام عليه. يعني ما كنت أقدر أقول أنه أهل تكريت شاركوا أو ما شاركوا بهاي الجريمة، لأن بالحقيقة العديد من سكان تكريت شاركوا بها سواء بشكل مباشر من خلال المشاركة بعملية القتل أو بشكل غير مباشر من خلال تقديم المعلومات لهاي العصابات. أما البعض الثاني من أهل تكريت اللي لما طلاب سبايكر قدروا يشردون من هاي العصابة طلبوا المساعدة من هذول الناس، وذول الناس مباشرة رجعوهم للقصور الرئاسية كهاربين. أشهد الله أنا موقف هذا طبعا ما يروح عن بالي، وإحنا جاي نمشي من بقينا قليلين يعني بصف الشارع اكو جماهير كانت تتباوع تتفرج من الاهالي وتصور. اكو ولد شفته من عندنا من الجنود مشى يركض نزل ويا هذول الجماهير، فمن نزل الناس مدنيين نساء واطفال وكبار وشباب قالوا لهم هذا كذب مو من عندنا، هذا من عندهم خذوه. هو وقف هيك يتفرج وياهم كأنه ماشي، قال لهم كذب هذا مو من عندنا، كان بإمكانهم يسكتون ولا يقولون ويبقوا عادي، فقالوا لهم هذا كذب مو من عندنا تعالوا خذوه، فاجوا واخذوه. وبعضهم شاف ان هذول طلاب سبايكر هم غنيمة على مود يحصلون من وراهم فلوس، وبالمقابل ترى اكو هواي ناس ما شاركت بهاي المجزرة، بالعكس ضحت بروحها وعرضت نفسها للخطر في سبيل يساعدون ذول الطلاب. منهم الخنساء اللي انقتلوا ولدها قدامها بس لان ساعدت البعض من هذول الطلاب وطلعتهم خارج تكريت. ايه عافية رحم الله والديك. ايه كيف منطقتهم هذا كمشناه؟ اي كيف منطقته لهم عبالهم حتى شي يقولوا لي مو احنا محضرين لك ورق عندكم شنو غير يجيبونه علينا، شلون تودونه البلد؟ هذا رافضه يابا مو دخيل، مو احنا اسلام وهذا دخيل علينا، شلون نطيه؟ ما نطيه، ما يخالف فدوى ولدتنا الراحه وهاي تالي قامت عاده حد شيء.
وبينهم اللي ترك بيته وتهجر مثل ام قصي ام العراقيين، وبينهم اللي تعارك ويا جاره على مود طلاب سبايكر، واللي يتعارك ويا ابن عمه وابن خاله وحتى ويا اخوته، وهواي كانوا اكو ناس زينه ما اشتركوا بهاي الجريمه. وبالنهايه التاريخ ما راح ينسى ولا راح يرحم اي واحد شارك بهاي الجريمه، ومن جهه ثانيه ما راح ينسى الناس الشجاعه اللي وقفت بوجه هاي العصابه. واعتقد لهنا انا حكيت لكم كل شيء يخص جريمه سبايكر، يعني لهنا خلص دوري وياكم وصار دوركم تحكوا لي بالتعليقات رايكم بهاي الحلقه، او اذا تردون احكي لكم عن فيديو او موضوع معين ببالكم، ودوركم تخلون لايك على هذا الفيديو وتشتركون بالقناه اذا ما مشتركين، ولا تنسون تشوفون هاي الحلقه اللي هي سبب سقوط الموصل. اذا شفتوها اعتقد راح توضح الصوره قدامكم اكثر وتعرفون احداث ذيك الفتره بشكل كامل. ولهنا خلاص اشوفكم في حلقه ثانيه وفي امان الله. لقد ابتليت بهذه الأمانة، أمانة ثقيلة، فوليت عليكم ولست بخيركم ولا أفضل منكم، فإن رأيتموني على حق فأعينوني، وإن رأيتموني على باطل فانصحوني وسددوني. اثبتوا لله دركم، وإن الموعد القادم إن شاء الله بغداد وكربلاء. ومن هنا فإن على المواطنين الذين يتمكنون من حمل السلاح ومقاتلة الإرهابيين دفاعا عن بلدهم وشعبهم ومقدساتهم عليهم التطوع للانخراط في القوات الأمنية لتحقيق هذا الغرض المقدس.